اهلا بيك يا عفاف. عايش. شوي عفاف، نعرف فيك شهلوله ومحبوحه وضحك. اول مرة يجيني حد في الطرف الثاني يضحك، ديما يجي معقدها. بالحق؟ والله فرحوا بيك ساعة جماعة ولا؟ الحمد لله، لاباس. ça va؟ l'hôtel، الكرهبة، كل شيء ça va؟ ça va، آه يا لاباس بنت. شوية. علاش تضحك انت؟ كيكا. لا، قول علاش تضحك. والله كيكا. عندكش فكرة شكون استدعاك الليلة في برنامج عندي ما قلت لك؟ راجل يمكن. خلينا نقدم لك زوز مؤشرات لعل يقربوا لك ولا يبعدوك. الى المؤشر رقم 1، top. يا مدام عفاف، الخير بالخير والبادي اكرم، والشر بالشر والبادي اظلم. الخير بالخير والبادي اكرم، الشر بالشر البادي أظلم. والبادي اظلم. راجل. خلينا نزيد نقدم لك المؤشر رقم 2، top. يا مدام عفيف، ناس بكري قالوا الخفة والشطارة تخلف المرارة. الخفة والشطاره تخلف المراره. راجل. راجل. شوف معايا شكون اللي استدعاك الليلة في برنامج عندي ما نقول لك. أهلا وسهلا، مرحبا. والضحكه غابت، لا هاي رجعت. راجلي. علاش مستدعيك راجلك الليلة في برنامج عندي ما نقول لك؟ زعما علاش؟ برشا مشاكل، برشا. علي صوتك شويه. برشا مشاكل بيناتنا. شبيه؟ يضرب. قال. ويكسر. قال. خلى ما عمل فيا. ايش عمل فيك مدام؟ برشا حاجات. قل لي، احكي لي. فما حاجات ما تتحكاش. خاطر خاف لا نحكي لك الحكاية اللي حكاها لي هو تو تقعد باهته. احكي لي انت خير يا مدام. الحق. اي عاود لي ايش عمل. برشا، ما يضرب، يهين. هذوما الكل قلتهم. يسب. قلت. يعاير، يطلعني في الشارع. ها؟ يطلعني في الشارع مثلا، يكسر كيفاش؟ البش في الشارع مثلا. اي قال لي. يتغشش. هذا الكل قاله لي. قل لي ايش عمل باش نقول لك شنو اللي حكى. يضرب، يهين. يضرب، يهين. يهين، يسب، يخرجني في الشارع. يا اخي مش يصلي هو؟ يصلي وبطل. مرة يتبعك مثلا كل مرة مع شنو يتبع. كل مرة شنو يتبع في شنو؟ ما عندوش مش يتبع مش في الارهاب يتبع. ولا حاجة. اما يتبع مثلا متشدد شوي. متشدد فاش؟ يتبعهم مثلا. في شنو مثلا متشدد؟ يتدين، يلزم اني يحكم عليه مثلا ساعات يحكم عليه، يقول كي هو يتدين مثلا ساعة احيانا نقول اني خذ بشوي بشوي الدين، مش باش تاخذه. كي يتدين ايش يعمل لك؟ يقول لك مثلا تفرج على التلفزة. ها ما يمنعك من الفرجة على التلفزة. يمنع، يقول لك يقول لك تفرج. وكي يبدا زاهيت له في النوار؟ كل شيء سيء. كل شيء سيء. يشرب. كي يقعد عليه يشرب. شنو هو جو؟ دخل بعض، ما تفهموش بالحق، والله لا تفهم، والله تعبت تاني، والله تعبت. بيني وبينك ظاهر. والله تعبت، والله خابت. انت عايشه معاه توا؟ لا. علاش؟ لا، مش معاه. وين عايشه؟ فرد من نفس الدار اللي خلاني فيها ومشي هو كسر الدنيا الكل، خرج بلازما الحام قدام ولده هكا وكسرها لبرا وكسر الدبش الكل. طلعت. وطلع في الشارع. قال مرتي ما تصلحش. مرتي باها، مرتي عليها، ومشي. قال هكا؟ اي، العباد الكل سمعته. اي. قلت الكلام هذا يا بسام؟ اكثر من هكا. ايش قلت؟ أي به. اكثر من هكا. شنو التحدي هذا؟ ايش قلت بابا؟ يا لا غالب، ما هو قلت لك الرواسي كي تضرب في بعضها ما نشاور حد يا معلم. لا، والذين ياسر. عمره قداش؟ عمره 30 ولا معناها عمره 30 عام. 33، علاش 30؟ 33. كبرت ما عندوش شوية. مخ، ما غير مخ. تعرفت عليه هو وكذا، هو كان متدين ومحلاه وكذا ومحلاه، عجبني الحقيقة نتاع ربي، حبيته معناها مرة. وين تعرفت عليه؟ كيفاش تعرفت عليه؟ تعرفت عليه؟ ايش قال لك؟ لا، قل لي. مكتوب ربي بقى. بدلت اليوم، هربت شوية على ال concept تاع l'émission. بدلت. مكتوب. شوفي site. مكتوب مكتوب. اي، تعرف عليك في الموقع هذا، قال لك طلع النقاب، طلعت النقاب، شافك تخبط، قال هذه هي، عجبته وعجبك. تقابلته قدام جامع الفتح، زاد تخبط اكثر، قال لك direct تروح معايا لصفاقس. مشيت معاه لصفاقس وانت وقتها apparemment عندك شوية مشاكل من الدار. هاي مشيت بحذا امه غاديكا. فرحت بيك الحق نتاع ربي، النهار الثاني ما فرحتش بيك، قالت لك ما يساعدنيش وفك عليا ودرا شنو ودرا شنو. كتبتوا صداق، عملتوا لما هكايا وتصدرتوا. بعد ما تفهمتش انت يوم قلت له هزنا المكري، المكري بحذا دار امك وكذا وكذا وما كذا. مشى للمكري، مرة يرجع يشرب، مرة يتدين، مرة يرجع يشرب، مرة يتدين. الجو في داركم ما عجبوش، عندك خوك اللي توفى في العراق، تفهم فيها، لزلوا خوك على انه ينضم للفكر اللي يتبناه، هو قال لي هكا، للفكر اللي يتبناه وكذا. السيد قال لك لا، سي بسام قال لا انا ما يساعدنيش. انت درت عليه وتعارك هو وياك، عاود رجع على صفاقس، رجع يشرب درا شنو، رجع للمكنين، مشى اخبر للامن على تنظيم ارهابي ولا شنو يسفر في الناس الكذا. هذا صحيح ولا غلط مدام؟ خويا صغير 21 سنة باش ينجمك انت ينتميك لتنظيم داعش. خوك صغير؟ ايه 21 سنة خويا، كيفاش باش انت هو باش يهزك لتنظيم داعش؟ على فكرة ما تعرفش تحكي راهو. ايجا خلينا نتفاهموا في مشكلتك انت. انا حاجتي مشكلتك انت ومرتك شنية؟ شبيكم؟ يا خويا تصليش على النبي. عليه الصلاة والسلام النبي. عندنا زوز صغيرات نربيهم.